أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال لهم وقال لهم نبيهم وقال لهم نبيهم तीन बार وقال لهم نبيهم إن آية ملكه إن آية ملكه तीन बार أن يأتيكم التابوت أن يأتيكم التابوت تابوت أن يأتيكم التابوت तीन बार فيه سكينة من ربكم فيه سكينة من ربكم तीन बार فيه سكينة من ربكم तीन बार وبقية مما ترك ترك قلنا करना وبقية مما ترك ये जो मीम है ना मीम पर शद इन दोनों पर गुना करना وبقية مما ترك وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون آل موسى وآل هارون
मूसा मूसा وآل هارون फिर पढ़ो 3 बार آل موسى फिर وموسى وآل मूसा खड़ी जबर को लंबा करना है آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة تحمله تحمله الملائكة 3 बार تحمله الملائكة تحمله تحمله الملائكة تحمله الملائكة अब वक़फ़ करना है ना तो इसकी ये जो हा है ता है ना इसको हा बना देना ये वाली तहमिलुल मलाइका تحمله الملائكة إن في ذلك إن في ذلك इन बार إن في ذلك إن في قلنا ذلك إن في ذلك إن في ذلك لآية لكم لآية لكم 3 बार لآية لكم إن في ذلك لآية لكم إن في ذلك لآية لكم لآية لكم फिर पढ़ो إن في ذلك لآية لكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم إن كنتم مؤمنين إن كنتم مؤمنين अब वक़फ़ करेंगे إن كنتم مؤمنين 3 बोलने हैं इधर إن كنتم مؤمنين إن كنتم مؤمنين إن كنتم مؤمنين 3 बार